تعال، وين رايح؟ وين رايح؟ موت. يريد يشوف لنا علوة طقاعة. والله هذا جدار لقيت، تعال. والله ما احب صار فوق مالت البنزين. شلون المشكلة؟ ماكو يعني شو اسمه. الا السيارة. إيه. وخر ده وخر. على صوت بنية. ليش هاتي من زمان بنية؟ واحد طلعك مخنث. بي ثوى صعدت عليك نوب طحت. ما صاعد عليك. يلا راح حرب. ولا يا احس ما بيها وايد زومبي. يلا راح ارمي انا. يلا. هلا بالعقوق هنا الحوض هنا. تعال هنا شوية، تعال هنا شوية. ايه هلا بيهم. ابوكم حتى انا يعني عبالي بس عندي السيرفر جاي يقطع كلش. ايه هاي واحد يمنا لاعب جاي مهمين الظاهر، مو بس احنا هنا. وانا اقول ليش فارغه. يلا خلينا نلوت ذولا لا يلوتهم. شو مروحه وايد قبل طاح بقمصله الزومبي. وين زي فادت؟ اي هاي تعال هنا ادخل، خليني اسد الباب عليك. قلبي اركان. شلون صار؟ الله يخليك، حياك الله، يا مرحبا. ها بالباب يلا جاي. بس هاي ما كامله ترى، بقى تقريبا 4 جيجا. اي والله. يلا سجل. بس خلينا نودي جهاز، خلينا ندخل هنا وسد الباب عليه. okay يلا جايك. سد الباب عليه يلا، صار مودي الجهاز. دمت كرامتك ما سمحتك تصعد وياك. وقف، لا وين رايح انا؟ من هنا من هنا من هنا. ها؟ من هنا. من يم مجمع الحسن. من حبش. شوف هاي. من هسه الناس صار زين شوي. انا بالله الدوم لهذا ال limit يصير من 9 ل 12 عندنا هاي باسيسل، ما اعرف ليش. عمري ذاك ديناصور. اه عادي وائل وياك لا تخاف، والغسل وقف الخنيث، امشي كذب. اقول قطع فوق قبلي. وانت شايف اذا طلع صدق ديناصور؟ عجبين. لا حاجة يكون يجينا شو اسمه ديناصور، شلون ذيك الوجبه تجينا واحنا هيجي. لا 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 يطلع هذا سيد الخواتم، شو اسمه هذا الناري؟ بلاروج؟ باروج؟ بلاروج. اي هاي. ارواح 10 ملايين. زومبي زومبي زومبي. اوف اوف خلينا نصعد على الحائط. يا اخي والله خاف انهم ذولا هيك يركضون. ما ينصعد منا، تعال اوقف. منا لازم. منها ما ينصعد. ها خلينا نصعد على هاي، نصعد على الحائط. والله. ليش ما يصعد هنا؟ تعال صعد من هنا، صعد من هنا، تعال. ها. من هنا. صاير ذكي. يلا. هل نشفص بطلقة؟ يلا خلينا نجي. تشفص. دباك لا تطيح. مو تشفص انت تطيح همين. كافي اجوا. تعال الله جابك بيا. على بيك ايش قد ارواحه هذا؟ يا كلب يا ابن الكلب. كلب ابن الكلب ايش قد ارواحه؟ حمولي تعال يمي من جهتي هواي اذا تريد. هذا ابو يقون بعد اضبط. وينه وينه؟ اضرب على راسه ابو القرون بسرعة يموت. الخرا عود يصيح قبض ما عود يخوف. ما تخوف كلبي. هذا شرد. المفروض احنا نشرد، هذا حود. بس اوقف انا فوق الطلق. ننزل؟ يلا. عورت. المفروض مدنق ونازل احسن حل. انا متعورت. لا هواي عندنا انصح بيك. في كاتب. في كاتب. بدله. تنباع درع كاتب. سلاح درع. قطية اكيد. ظلمت. قطية اكيد. قربنا رحت لي. لقيت لي قاعد. كل شيء ما عنده. كل شيء ما عنده. اكو واحد هنا كسرت هذه. بدي اشوف هذا الناظور اللي عايفه انت ما تدري بيه، عنده ناظور ب 90,000. عليك العب والله. وانا بس بيض تقول جاي كتب بالدجاج. انا بس قوادي هذا فاصوليا سلمة شنو. شلونهم؟ خلينا نمشي قدام وهاي مناطق هواية. اوقف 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 تعال يا ابد تعال اوقف انا مجال. كامهم على يدي هذول. والله. طلعنا اللي قدام. قدام مكانه. والله وينك انت؟ شو عجب ما طلع اشارة عليك؟ بس اكو سيرفاي طلع اشارة. مو اشارة، اسمك فوقي. لين لاغي الكي اللي تخفي شو اسمه فطالع okay. مرافق ايش بيك؟ زومبي لحظة، زومبي لحظة لحظة. تعال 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 هنا تعال هنا تعال هنا. تعال هنا. تعال هذا الدرج، تعال هذا الدرج، تعال ادخل بالباب. ادخل بالباب اللي يمك، ادخل بالباب اللي يمك. تعال. وين هاي؟ تعال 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 اصعد بالدرج، اصعد بالدرج. هذا الزومبي. اي اصعد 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 ما دخل. لا ترمي لا ترميني. اجوا تنانين وال تنانين بسرعة بسرعة على هذا الناعم، على هذا الناعم. بسرعة بسرعة تعال هنا. تعال. وين؟ اجوا تنانين خرب انه يا وايد بس ندري هذول خلص طلع خرب انه. لا طحت، لا لا لا. تعال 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 تعال. وقطع والله شو تسوي، والله شو تسوي دوافل. خلي شغل ليلي. والله شو تسوي. حمودي والله شو دوائل. تسمعني ولا؟ اسمعك اسمعك. ما تو خلصوا ولا؟ بقى بس واحد. وائل انت لو شايف السرعة مالتك مضطهد. يا ابي يلا ماتوا. انا بالحظ والله. والله طاح طيحه وائل، الضحك عليه خرعه وين شردت. تسمعني وائل مو؟ اسمعك. لوتهم اقطعهم، اذبحهم اذبحهم، شوف الفلوس اللي راح تجيني هسه. والله العظيم وائل، بس والله سيطرة، انا طحت من طحت حتى الدرج. اصعد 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 اصعد، تعال تعال اصعد منها. هذه ياتي جرحني ابن النقص، اوقف. هذه ياتي اوقف، خلي تجيبه يمي. ها هذا الديناصور الكبير الكلب اللي ذيك مرة. اوقف بس خلي اداوي روحي، جرحني. ابتعدت انا، ما صعد الدرج. والله لا تحرك لا تحرك على ما يجيك. اجاك، اجاني اجاني، رميت عليه. طحت. اصعد خرب شكلك. هسه بس خل جاي يجرحني مو يا اخي، يدفع هذا يدفع، خرب حظه حتى الحائط ما يفيد وياه. يعني يا طيحاني. اوف واحد ما راح بي. اجيت ارمي عليه، اجاني اجاني رميت عليه. لا لا ترمي لا ترمي لا ترمي عليه، انا خلي انا ارمي عليه، انا ارمي عليه وائل. اوه طيحاني. وائل لا ترمي عليه، انا ارمي عليه. اوقف ما ادخل، راح اجي يمي اجي يمي، ما ادخل اجي يمي. لا ترمي علي، انا من ارمي علي يجي يمي حتى لو اجاك. يا اخي ليش يوقع هذا خاطر الله؟ كلش قوي هذا، خرب شكله. قبل اعطي bandage؟ اعطي bandage قبل اول ما تصحى. تلقاه طايحة بالقاع وائل، تلقاه طايحة بالقاع. وين القاه؟ بيا زبالة. المكان انا اعرف وين دلت، يمديك الصخرة كبيرة، يمديك الصخرة كبيرة. هسه اجيك هسه اجيك. حمودي هسه مات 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 خلاص هسه اجيك. مات. ما ادري شنو هاي. الدب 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 كلش عنده هواي جلود، هذا ايش عنده؟ اخذ اقطع واخذ. على ما انا راح اشوف سلاحك وال، انت ظل هناك اقطع بيهم على ما اشوف سلاحك. ايش تاخذ؟ ايش تلقى اخذ؟ لحم، جليد، هاي شو اسمه. انت وين طحت بالله؟ هنا طحت اذكرك. اذا ماكو حتى عيد تصوير، انا مسجل. عيد تصوير وشوف انت وين شو اسمه طحت بالضبط. لقيته ال PKC. لقيته. ايه تعيش مدفون جوه، ظل داس على ال tab ولقيته. شنو؟ zoom بالهاي. لقيته طاب جوا بالتراب ال PKC. اكو وائل اصعد على البيت، اصعد على البيت. اكو واحد من انا دب ملوته به هواي جليد ما كفى. البيت؟ اي على البيت فوق. هاك هذا سلاحك، تعال اخذه، خلي اذب لك اياه بالقاع. ناظوره وها كل شيء بيه هو حطته. انا مستغرب شلون التنين شلون قتلته توال. التنين شلون قتلته؟ هذا ما ملوته ليش؟ خلي لوته. مو زومبي هذا، وحش. شكو جديد تاخذه؟ هاي جلود يمك، شو السالفة؟ انا من يوم جاي اشوفك دوس tab. انا من جنطه ترسه. اي جلد هواي ياخذ. مو جلد هاي، ما ادري شنو هاي، مكتوب عليه bear pelt. pelt جلد. والله مرخصتك هسه انا عاد. ها عندي جنطه ثانية بيدي راح الزمها واحط بيها غراض. احسن حل. مرخصتك. ماكو، ما اقدر اخذ بعد. جايك انا، عندي هاي الجنطه الكبيرة وش اسمه. هاي اللبسه اللي حصلت بي خايب وخي خرابيسك. قلت تصعد وانت صعدت. ال PKC مالتي وين؟ خلينا نشوف وين. كم ما اخذتها؟ لا اخذتها. بي حتى هاي قبطت. خرب انه. قل لك وين هذا؟ تنانين كتناهن هواي وين؟ اي كلين قصصتهن. بس هاي وايد ما يكفي هاي. وين الفلوس؟ وين تقول الفلوس؟ فلوس دبابة، عندي الدبابة لقيت فلوس. ايش قد يعني بيه مليون؟ شو السالفة؟ بس شو اسمه؟ سجلت هذا شلون الجلد؟ الجلد هذا بيش غالي. ها حصلت لك بدله وائل؟ بدله جنطه. الجلد غالي لو رخيص؟ والله هو ما اعرف ذاك، يمكن غالي يعني يجيب فلوس. خل شوف والله عندي بدله ثانية منا. اوقف لنا هاي شنو هاي اللي اخذتها؟ تعال شوفها. ايه اذا لقيت بدله السوداء وين هذبها؟ Predator skin وي الغراض. شو اسمها؟ وي جلود Predator skin. ها جلد المفترس هذا. يعني زين؟ ايه اي ينباع هذا، بس اريد اشوف اكثر على منازل كلش، يمكن صاحبه عايفه. هذا هو واحد مقليك ان انت مخلص وما مشترك. ذاك هم ببيتنا ما يصير عادي، ماكو اشكال. لا ما كلش نازل والله، خليني اشوف ما ناسي له شو اسمه طقاعه. اي ولك سيارة ناسيها مفتوحة. والله العظيم. اوقف اوقف اوقف، افتح شو اسمه خوك والله. ولك شنو هالبراميل اللي بيها؟ تعال شوف. وشوف المساحة اللي بيها خاطر الله. خلينا نشوف البيت. بس ما نخمطها ونبيعها. وليش نبيعها؟ على قولتك والله اصعد بيها. يا الله بسم الله. ما نصير. اصعد دوسيف شني؟ هلا مو بس خاف نتبند. لا لا ما عندك ما عندك. خلي يروح ذيك المساحة البعيدة. يا والله سريعة. هاي السيارة سيارتك جايبها العاب. بنزينها ايش قد؟ بنزين full. والله بارك الله، ادعي له ادعي له بالتوفيق. والله يدرون بيهم العرب بايقيها. والله. بس علي بابا علي بابا. بي بي بي. قلب قلب هالعاب. لا بربك. لا عادي عادي نقدر نقلبها. انزل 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 هسه اقلبها. انزل. هذا ما شايف وش شاف. اوقف تعال ابتعد ابتعد، انا اخاف اطيح عليك، اذا اطيح عليك قلت قبل. تعال من هنا، تعال من جهتي، راح ادفعها من هنا انا. بدايس على F يجي لك push ادفعها. بدون وقتها تجي عليك شال ال tire رجع. ما رجعت ال tire. شلون يرجع؟ القصة كان لازقينه بتوال. شلون ينشئ؟ والله ها لين ساد الباب، لحظة خليني افتح الباب واحط ال tire. اكو علامة tire ماخوذ، شيله وحطها، سحبه وحطها هنا. لا شلون ادبه هسه؟ شلون ادبه؟ روح يم روح يم هنا، روح هنا، تعال هنا. هاك شو اخذت؟ زربوا على هاللعبة. تعال اخذه. داخل بنص ال tire. اي راح تنقلب وقف. لا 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 ضل دايس، مو تفتح الباب. اذا ماكو عندك سبانه، اذا سبانه اقدر اسويها والله، خليني اتاكد. سبانه ما عندي والله، ما الحرام ما تدوم. والله اذا سبانه هسه اقدر اسويها والله. وين سبانه؟ يمكن ما عندي سبانه، خليني اشوف اذا ماكو. خليني اطقها بالله زاوية، لا اتصعد علي. اخوي راح اروح البيع اجيب سبانه واجيك. ابولي والله تنقلب عادي، سبانه ادوس يمها دقمه قبل تصير ترجع مثل ما كانت. انت شو اسمها؟ شو اسمها؟ ها push hold. ايه العظيم لو 3 ملايين ما بيها. والله العظيم 3000 مو جاي نروح نلوت بيهم، ضموا نلوت ضيم، هاي ضيم، بس المشكلة تنباقي بسهولة. شو اسمها هي؟ شيء تنباقي بسهولة، اخليك انت تلوت وانا ابقى يمهم. اي الا هيجي. خليني اجيب بعد سبانه، خاف تنقلب مرة ثانية، انا ادري بسياقتي. يعني بيمن جيت؟ سيارة جيت؟ لا لا مشي، مسافة قريبة مو كلش، 1 كيلو. نشرب ماي، نشرب. حمودي اول ما هذا نقلبها نصعد على البنيد نكتلهم ونشرد. على البنيد؟ لو يصعدون مرات يقلشون مرات. لا اخوي ولا سيدك توخر من السيارة. وصير وراي، صير من هنا من هاي الجهة، خاف تنقلب عليك، لا تعال وراي تعال وراي، لا تصير صفح. ايه تعال هنا. انا ابتعد عنك احسن، حتى واحد من عندنا يموت. كفو بعد شبدي. اوقف، هاي شنو فوق السيارة؟ جنطه. صندوق. صندوق لا جنطه. ولك هاي فوق السيارة. شو وقف؟ والجنطه هاي بس 400 مساحة مالتها، خرب انه تقدر تلبسها على ظهرك. وين هذا؟ جنطه مساحتها 400 مشكلة بالسيارة، نقدر نلبسها يعني عادي. 100 مو 400. 400 اسمه كامز combat bag. car battery. لا كامز combat bag، انزل جوا بهاي ام المساحات. هاي اي تقدر تلبس على ظهرك. تقدر تلبسها على ظهرك. والله خذها. اوقف، والثانية خليها بالش اسمه؟ الثانية ايش قد مساحتها؟ الثانية 200 بس بيها 7 اسلحة. لابسيها احنا. ذبها ذبها ذبها، انا اخذ الاسلحة، ذبها، ضمها بالسيارة الاسلحة. okay. ايش بيه شكل؟ ايش بيه هذا الشكل لاعب؟ قوات حتى البراميل، البراميل. من عرفه فارغ البطل؟ البطل اكو جوا شلون شريط الابيض يصير او رصاصي. ها مكتوب عليه remaining، كلمة remaining 0% لو 100%؟ 0%. اي يعني مخلص. اي هاي ان شاء الله تنسي. يلا يلا الله يستر. يلا صيح يا علي. يا علي. هسه شلون؟ اي هسه طبيعية. اي دعوات بي والله صار يشعل. امشي على الجبل تقول امشي ماشي على الشارع، والله قوية. دفع سباعي. اقول لك انت على الصوت الان. الان اي لان صوته شوية مزعج. هسه وين راح تروح؟ القاعدة العسكرية ذيك فوق. حمودي ترى سيارة اخذنا ما اخذنا سلاح، قلنا لنا سيارة مو سلاح. هسه يا قاعدة نبدي بيها؟ فيها قناصات. خلينا نشوف ديش القاعدة بالله. احلى شيء اذا تبي السيارة ما يطلعون الزومبي الا لما تنزل منها. وهذا المصطبات تصعد فوق، ايش عندنا؟ ايه هاي الكرفانات تصعد فوق الكرفان. اي ما اريد اشوف اكو لا يعني نلوتهن. هذا النشيان بيوت نلوتهن. مو بيوت، هذا هناك. اي عاشت ايدك. ها يلا انزل. ايه تعال منا اول، تعال منا. ها اول ما اشوفك ناشي ماكو شيء. بلوزة. هاي شيء ماشي ماكو شيء. تعال تعال هنا. وقف لنا خايب يعطينا مجال، هذا درع ايش فيه؟ مو درع. تعال انشا بيوت مال اسلحة، هسه تنزل تسد الباب. ما تعرفون اخلاق شو اسمه؟ التبريد لا تحتاج السيارة. ولك هاي احس انها قبور هاي. الوعي قبل. هذا كلين بيوت مال اسلحة. انا اروح لهذا وانت روح لذاك. وين هذاك؟ انت روح لهذا يمك، باب الصفح يصير. هاي جنطة 1000 مساحتها. بس قليلة ما تفيدني. لا كون تقدر تلبس السيارة. يا M4A1، هذا السعر ب 700 دينار مو؟ والله ما اتذكر. M4A1، اي لا تاخذ. زبالة الزبالة. زبالة والله. هذا شنو هذا حمودي؟ boxed 9 في 19 ملي. طلق هذا صغير ما يفيد. نعم، اي ولك ذهب، حصلت فلوس. هذا شاجور او 11 طلقه، خلنا اخذه. لا الله ولا اللي قاعد بمليون. هذا الشاجور. اي. بمليون غير اسكن القاعده. والله وداع. تعال شوف هذا البيت اذا خلصت. هاي اسلحة ولا شنو؟ ها. هاي والله ها M4A1. لا عوفها، هاي زباله. لا اوقف اوقف اوقف، M4A1. لا ولك هذا يمكن غالي، خلينا ناخذ انا وشوف انا اذا قبط عندي اذبني. وين محمد؟ خوش قناصات لقيت. تعال هنا، تعال هاي. شوف ذاك البيت الثالث انا ما لويته، ذاك الثالث. هذا. وين؟ وين؟ ذاك. ها هذا. راح ارمي له طلقه انا. لا تحمي هسه، لوته وبعدين شو. انا خل لوت هذا البيت همين. ذهب، سبيكه ذهب. عاشت ايدك. هاي هنا صاير هنا كان. هاي ما ادري شنو هاي حمودي. 6 B 47 ما ادري شنو. ما طلقت عليك ولا ارجعك. في sniper. سلاحين حمودي، سلاحين. scope الكل كبير. ايه انا ارتشرت من شفته ما لاحق، قلت هذا ما يلاحق. من اجى انا ما ادري. شوف عنده الغراض، حتى bandage عنده. زين bandage شو يسوي به؟ بالعها شنو؟ ولك والله لو تحدهم يا الله. هذا سلاح، ثلاث اسلحة عنده واحد، زومك ثلاث اسلحة، خرب حظك. اي والله. بعد ايش عندنا؟ خزنا كل الاسلحة تقريبا. ها هي؟ اوقف وين يا هاي هي؟ يا هاي هي، ما قلت يا هاي هي. شايف الاسلحة العدة لو اقول لك عليها. انا ما اقدر، من ظهرك جاي اشوفن. والله العظيم. هاي هي. هذا بس انا اذا صفطت تصفيق حتى ما اروح للبيع نقول هي والسيارة قد يصير. السيارة والبيها. تعال اخذ هذا الطلق، اخذ هذا الطلق مال القوي. ها 69 خليه ما تقدي. ذبيته كل هاي. ها اي. اقول لك هذول المضمومات ما يشيلهن. لا خليهن. هذا سلاح مضموم بالاخير ما ادري. يلا هاي. ها هي؟ ايه. وبالجنطة، بالجنطة شوف فارغة البنت. بس عن هاي شو خلنا شو بعد على ظهري. خاف ما شو اسمه ما حاضر. بس حمود السيارة صدق فادتني. اي والله على الزبايل هاي. يعني لو ما السيارة هسه احنا راجعين ما ملوتين بعد. اي هسه نروح لحتى بيع لو نروح بعد loot. كيف طلق ما عندك شلون تلوت؟ يلا. هاي بعيدة هم زين، بس والله بيها زومبي. ما دام بعيدة ما يوصلون هذول يمكن زومبيات. بس شنو، خلينا نوقف هنا نكمبرهم ونطقهم. قايلين ذول. متأكد. حتى ذولاك الزومبي ما يسمعون. نصعد فوق السيارة. طلقة طلقة بس نجذبهم، خلي يجون. ها؟ شو هذول ما يجون؟ شو خلينا نكتلهم من هنا. هذا ما كتل. وين البقية؟ اجانا هذا. اكو بعد واحد. انزلنا بعد. نروح الطيارة. نروح لهم بالسيارة. انتظر هنا، انتظر هنا الاحتياط، خلينا نشوف. وين توني كنت لو تبغى تشوف عندي شيء. okay. معليش ابتعد حتى ذولاك ما يسمعون، ذولاك المساء شفناهم الوجبة الكبيرة. لا هيجي اماكن مال تحطيم، يعني عد تحصل مرات تحصل بيها loot زين. يم السيارة اكو هسه loot طيارة. طايح بالقاع. دوس tab وامشي. شنو هاي؟ هاي ذني ينباعن، خاف تلقى ملصقات كتب ينباعن ذني. واو شوف هاي الجنطة، تعال خرب انه ايش كبرها. هاي ياها ايه هذيك كبيرة، شوف ايش قد مساحتها. نزل نزل. خرب انه ايش منتظر خذها. وين احطها انا؟ ايه دوس عليه كليكين لو ما تكفي مساحة اخاف. هذا اي كي خلاه اخذه. ها هاي خليتها بمكان الجنطة هاي، تريد لو هاي لو هاي، بس لا احفظها خلانا اخذها، ما عندك مساحة حتى؟ هاي جنطتك قدامك. اسحبها، حطها بمكان الجنطة اللي عندك. إذا بيها غراض لازم تفرغ الغراض اللي بداخلها تقدر تحفظها. خستك؟ ها خلاها؟ okay. ها هي. خلينا نشوف جثث ذولا قتلناهم والله. درع كاتم. يعني مثلا جاي وراي شو تسوي؟ انا قطعت على ايدي. ماكو بعد منا منا. والله شوف يجوز هاي جثة تنباع. هسه نلوث بعد لو البياع. اي والله. ليش يا قدام؟ هذاك يا الحجي، هذاك يا هو كذا، هو ترى يم المكان. لا لا يا رجال، قولي هاي معلومات عامة عن ال server. إيه. لا، تصعد على برج هسه كذا. لا لا، ذاك الجبل مو جبل، تلة هيك شوية، بناية صخرية. شوف، حتى تدرعهم ذبة، خلي بس سلاح بيدك. okay؟ هسه شو نسوي؟ السيارة راح نخليها بمكان سري، نخلي بيها كل غراضنا، شو تقول؟ نلقاها مبيوقة. هو جوا بالكهف. انت وين لازم تصعد؟ تصعد على هذا الاخضر، شوف هذا الاخضر البرج؟ اي، هذا ما حد يقدر يوصل لك فيه. لحظة، خل اصفطها هنا. لا، هنا ما حتى الزومبي يعني ما يوصلوا لك. خلي غراضي انا كلها هنا. انا راح اخلي ملابسي شو تحت السانه. انت اريدك تصعد على البرج. انت لمن لازع غراضك؟ ها كيفك؟ خليه هنا؟ ايه. ها؟ حتى انا عندي امير امشي. بس الشغلات شو اسمه؟ انطلقت، ليش تخلي؟ انت ليش تخلي شيء؟ انا راح اخلي. انا راح ادخل جوا. والله. بس اخلي الوحش يطلع. من يطلع الوحش ترمي. انا اقول لك امتى ترمي، امتى شو اسمه. لا تضم شيء، انا راح اضمه. انت اصعد على البرج وابد جوال، شلب بيه لحم روحك عليه. ناس لا ما يوصل لك، واش السالفه؟ والله ما حد يقدر يصعد لك همين. محصن، خوش محصن هو هذا. ما يدخل بي، ما انا راح هسه كلهم راح يركضون وراي. انا بس اريد الملابسي خليه هنا. هاي اللبسه خلي. لا معود لا تجيبهم علينا. بعد شو عندنا بالله انا؟ اي طبعا. هسه تقريبا كل شيء. ليش؟ شو دخل؟ بس اهم شيء واحد سكينه عندك مو؟ لان الوحش لازم تقصه اذا تاخذ غابه. ايش عندي بعد؟ شو احتاج؟ اي ما انشغل بيهم انا. بس هاي شلون؟ هاي ملابس بيها كل غراض، لازم راح اخليها من السيارة. ما اقدر، ما تكفي. بس الحذاء مبارك خلي لبسه. وين الحذاء هو؟ هذا الحذاء. طلعت انا عبد. يلا. الله اكبر. ما اخذت. لا لا تجيب العين، ولا هو كذا ما راح تجيب، بعدين راح يجونك. انت ما بعد باوع انا ما راح. لا تجيب، ما يتدخل. اريد الباب ينفتح. يلا افتح. ليش ما يرضى يفتح الباب؟ فتح. ها؟ ما يصعدوا لك، ما يصعدوا لك. مخلين الف باب خرب شكلكم. بعدني ما دخلت. ما اقدر ابيع، ما اقدر ابيع. باب يمديها. قاعد احاول اتجنب. Entrance to the cellar BOA one boss spawn multiple holes and dinos on the drop. The key to get out drops on boss. ها؟ لا ما اموت، بس اريد هذول اوخرهم عني. جاي يضايقوني. لا لا لا، راح ادخل من هذا البيت، راح ادخل من هذا البيت. راح ادخل من هذا البيت. لا هي الف بابي. راح ادخل بهذا البيت. والله اسلحه بي هذا البيت. كراك. سديتها هي. ايش كم واحد بعد وراي؟ ولا ترمي بعد، دبابة. سمع صوت دبابة، لا ترمي. والله. ليش ما يفتح هذا الباب؟ انت مقفول هذا الباب، ليش هيك؟ انتظرني لحظة لحظة، دوس tab لم ال loot. دوس tab لم ال loot، هاي الطوبة فوق والغراض. يلا هسه راح اجيك انا. يراد بطاقة حثيها. البطاقة اللي دوس F، دوس F، خلينا دوس F. لا اركض اركض، عوفهم عوفهم عوفهم، ما يقدر يبيع، عوفهم ما يقدر يبيع. ما بتغمى عليك. صعد، والله ما اعرف شلون صعدوا. اي لازم تدف، دوس F، خلينا نص دوس F. هذول اياهم، خل اجيبهم يمك وابعدهم عنك. هذول اياهم. قبل اخذ punch، كلهم واخذتهم عنك هسه انا. اخذ bandage وصعد بالسيارة. او اقمز فوق السيارة واخذ bandage. لا عادي والله. هاي ضايفين فقرة جديدة ما توقعت. ها ما مجروح، نعمة. طب السيارة، طب السيارة. سد الباب. ما يطقوك. قرب، خليه third person، خليه third person، دوس enter. ها لا خليه، يلا كيف. وينك انت؟ خلي ادلك. جايك. لا دوس عادي، حتى تفتح ما يحاجيك كلاب داخل السيارة. والله بس لازم شو تسوي؟ دوس enter. اي نيشن على الكرسي اللي بصفك. لا. انت ديشه ثاني تخلي third person. نشن عشر يصير بصفك وحول. انت الثاني ذيك الصغيرة اللي بصفك تخلي third person، هي دوس V، دوس V، دوس V. اي، ايش نشن هذا الكرسي، دوس دوس click ايسر، خليه يقعد هنا. اي، دوس F، افتح لي الباب. دوس F، افتح لي الباب. ارجع هسه، ارجع هنا. اي، خلي احاول بسرعة بسرعة. شو الزبايل هاي؟ نكتلهم هذول؟ نكتلهم؟ تعالوا هنا. خاطينا وقت نسوي كواوي. اقول ليش البطاقة شنو حتى كمية قاعد تفتح. ايش عاد؟ عقب نصعد على ذيك الدنيا، شو اسمه؟ ذني التراب. بس وقف، خلينا نسوي. يلا تقدر بساعة تنزل؟ بساعة انزل. طكها ركض، اصل على الترابيات. مو مشكلة تجيبه. تعال خليني اوقف السيارة يمك واخذ السلاح. خليني اوقف السيارة يمك واخذ السلاح. تقدر لا. كلش اوقف على الحافة، مو تصعد على السيارة، بس اوقف على الحافة ودوس tab. ايه دوس tab. ايه فتحت البنين، مو مشكلة. لا على ما اجيب شو اسمه، شوف انا هذا سلاحي. واخذ العتاد مالته. العتاد مالته صعد فوق بعد بعد بعد. هذا 600. اي 600 ذاك فوق. اي 1200 كلش كافيات. يلا انا على ما اروح اجيب العتاد. ارمي ذوله حتى يبتعدون. يلا راح عادي، ما ظل هنا، ظل هنا. ايش حاول ايش تسوي؟ هذا جبهم شو ما يمي. مات مات. زين انطيتك 600 200 طلقة. خوش هاي دب قلج جوا بالبيت. دور واحد، دور واحد جاي تنزل. هاي طلعت فيتامين والي حظي. دوس tab، دوس tab. هذا الكبير، هذا الكبير الابيض. اي هذا، اي لا الكبير، اي هذا، اي بساعة يداوي. اي زين، هو وهذا ابو كون. اي انا جاي ادور على سلاحك. تذكروني اغمى عليك؟ وخ وخ وخ، اركض اركض لا يصعد عليك. والله حاول هيك، هيك راوغه، هيك راوغه. عوفك من دولة، عوفك من دولة. مثل هذا ابو قرون كلب ابن كلب، اكثر واحد مزعج بيهم والله. إذا ما سيطرت هو يقلج. انا جاي ادور على سلاحك، ما جاي قاوين. بس خل القى. طلق. لا ما عندي وخلاص. لا هذاك عوف عوف داخل البيت. كتل ذول هسه. هسه اجيك بالسيارة. هسه طالعة بالتسجيل، شوف وين متت بالضبط. ما تستخدم الكيس. طول. بس وانا افضل اظل هنا عم متلوث. اول ما اخلي اعطيك طلق. جايك. لا ليش خليه نفسه؟ اي مو نفس العتاد، فوق جايك انا. وينك انت؟ تعال والد، تعال يم سيارتي واخذ طلق. وراك انا. وراك ذاك يلا. والكلب هذول ايش قد بيهم؟ هذا فوق فوق فوق. اي هذا 1500. يلا انا بعد خلي اشوف سلاحك. قلت هذا الدب فوقك كثير، هذا بيسوي لك وسواس. وانا بحاول. خب ما مجبور واحد. انا اريد اعرف وين بالضبط حتى وين طحت بالضبط؟ خل اسويها مسح هيك. شنية؟ قد بعد هم خلصوا و loot. تضرني بس خلي قلبي كيس هذا طقاعة. صدق استخدمها الطلق العادي. اي ما طلق عادي. هو قد سعر ال PKC اذا نروح البياع؟ مات والله، بس لو القاوين. خل اشوف التصوير مالتي. هذول الزومبي لوتتهم؟ خلي اقطع هذا، خلي اقطع هذا. ايه انا بس الصوت اللي بيشل فوق هذا الزومبي بيقلج فوق. هاي زومبي ليش ما لوتتهم لو ما عندك؟ هاي لوتهم انا. هذا خليه يقصصه. شوف ال bandage يجي على شكل انواع، اكو هذا الكبير احسنهن كلهن. ايه يا شنو هو جلود، تعالوا خذ هاي جلود.